خلوا عيونكن أونلاين على الجديد، مسابقات حلوة وجوائز كتيرة بانتظاركن. جائزة أكثر عدد retweet وتعليقات لهاشتاج خلي عينك على الجديد. جوائز لأهضم 5 فيديوهات عبر الهاشتاج. جائزة أحلى فيديو عتابة أو ردية لخلي عينك على الجديد. والجائزة الكبرى لمسابقة مين المراسل. كل اللي عليكم تعملوه إنه تعرفوا اسم المراسل وموقع الحدث وتاريخه. رح نعلن عن الرابحين ب 31 الشهر، وخلي عينك على الجديد.